لما يتحدث عن كربلاء: يا كربلاء ما أنت إلا بقعة المجد الأثيني، ما أنت إلا جنة الفردوس أو بيت الخليل. قامت قواعده بكل مبجل شهم نبيل. أحدهم كأنه يسأل هذا الشاعر، يقول: لم هذا الحب؟ لم هذا التعلق بكربلاء؟ يجيبه فيقول: أنت النجاة لمن يزورك من عزيز أو ذليل. كم فيك من شمس ومن بدر هوى فوق التلول، كعلي الليث الهزبر وقاسم البر وصولي وأبي الفضائل والفواضل صاحب العلم الطويل. رضا من الجنة وتربه ما مثلها، ليل ونهار املاك مختصة لجلها، فازت بقبر حسين وفاز اللي احتضبها. وادخل على هونك وسكنه وصيح يا حسين، يلي بلا ناصر بقى وانحز وريده، جينا نزورك من مكانات بعيده، ونزور اولادك والارواح السعيده، وبس ننظر الشباك تهمي دمعة العين عن طفلك المذبوح ما ندري بقبره. جاوب لسان الحال يا شيعة الزهرة، طفلي بصدري والسهم نابت بنحره، عباس اخويا على الشريعة بغير كفين. يا حسين كلنا نعتني لك كربلا نزور، بس ما نوصلكم وننظر ذيج القبور، ندخل الحاير بالبواجي ولطم الصدور، ونحوم مثل الجلاب لفارق حمي، ونشوف عد رجلك علي يا حسين مدفون، وتهيج زفرتنا ويقار حماي العيون، ونتذكر وقوفك عليه بقلب محزون. محن الظهر وتصيح يا ابن قطعت بي، وبكل فريضة تروح للحاير الشيعة، من مشهدك تطلع وتقصد للشريع. زور القمر الأزهار أبو جفوف القطيعة،
شيال رايتكم أسور الهاش. يا الله نسألك وندعوك ونقسم عليك بأحب الخلق إليك محمد وآل محمد أن تفرج عنا فرجا عاجلا قريبا كلمح للبصر أو هو أقرب من ذلك يا كريم، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. اللهم وفرج عن جميع المعتقلين والمكروبين، أرجعهم إلى أهاليهم سالمين غانمين. المتوفى من اجتمعنا لسببه وأجله، اجمعه بساداته محمد وآله الطاهرين، واحشره معهم في جنات النعيم. جماعتي الحاضرين فردا فردا، أطل في أعمارهم، بارك في أرزاقهم، احفظهم ومن يلوذ بهم إلى أرواح موتانا وموتاكم ومن مات على حب أمير المؤمنين، وإلى أرواح جميع الشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الفاتحة قبلها الصلوات.